مشاهدينا الكرام، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم قصص كافيه. حلقة جديدة، ضيف جديد، وضيفنا لليوم الفنان فيصل المأمون. أهلا وسهلا فيك فيصل، شرفنا. شكرا لك، تشرفت. فيصل، حابين نبلش حلقتنا لليوم فنجان قهوة. تمام قبل ما تمام. فيصل، من هون لبين ما تبرد القهوة خلينا نلعب لعبة أسئلة سريعة. أوكي. جاهز؟ جاهز. يلا. أول سؤال بيحكي: قهوة سادة ولا حلوة؟ سادة. تركية ولا أمريكية؟ أمريكية. شوكولاتة ولا فانيلا؟ فانيلا. مالح ولا حلو؟ مالح. مالح. بصحى بكير ولا متأخر؟ بكير جدا. حلو. كتب علمية ولا رواية؟ رواية. رواية. صيف ولا شتاء؟ شتاء. سفر ولا شغل؟ سفر. سفر. أفلام ولا مسلسلات؟ مسلسلات. فريلانس ولا وظيفة؟ فريلانس. فريلانس. أوكي. نص المليان ولا النص الفاضي؟ نص المليان. أوكي، حلو. طيب فيصل، بدنا نشوف تقرير بسيط عملناه في الشارع مع الناس عن موضوع حلقتنا لليوم. فخلينا احنا نشرب قهوتنا ونشوف التقرير. تمام. تفضل. يعني الفن عشان ننمي المجتمع. هو مصطلح فنون يعني بوصل فكرة رائعة حلوة. يعني بتخيل الفنون من يعني ممكن انت تطور مجتمع كامل بالفن. كنت أحب ألعب بالبيانو. الرسم. والله صراحة لا، أو ممكن ما لقيتها. طبعا لأن الفن كتير وصل رسائل عالمية من خلال الدبكة، من خلال الأغاني والرقص. طبعا الدبكة بتعطي انه احنا هاي عندنا عادات وتقاليد، يعطي جو هيك حلو يعني. بتوصل تراث، بتوصل حضارة، بتوصل أكثر من نوع من الفن. اكيد توصل رسالة، احنا مشهورين بدبكتنا. طيب فيصل، اسمح لنا نتطرق لحياتك الشخصية ونعرف أكثر من فيصل. عرفني مين فيصل ومن وين بلشت وكيف كانت البداية. اسمي فيصل المأمون، عمري 29 سنة. انولدت في الأردن وعشت طول حياتي هون، فدراستي كانت هون. تخرجت من جامعة الأميرة سمية، تخصصي كان محاسبة، بس مش كتير اشتغلت في المحاسبة. أنا فنان، أو بحب أعتبر حالي فنان، واشتغلت يعني بالفن، أو كنت بعالم الفن بأكثر من جانب. في الجانب الأدائي خلينا نحكي، كنت كمان أدرب، كنت أنظم مناسبات ومشاريع ثقافية إلى آخره. يعني جنب الجزء الفني كمان بشتغل بالبزنس والأوبريشنز والمانجمنت. حلو. وأظن هذا باختصار مين فيصل. حلو فيصل. طيب فيصل، دائما بنعرف انه الطفولة دائما ما تلعب دور في تشكيل شخصية الشخص. خبرني أكثر عن طفولة فيصل، كيف كانت؟ أظن أنا من وأنا صغير، يعني من أيام المدرسة تعرضت لأكثر من نوع فن. فبتذكر لما كنت يعني تقريبا صف خامس سادس كنت بحب أكتب، فكنت أكتب شعر مرات بالإنجليزي. كمان مدرسة الفرنسي كانت تحاول تعلمني فرنسي من خلال الكتابة. من هناك تغير ماي انترست خلينا نحكي، وصرت أرسم جرافيتي بس على ورق. كنت أعمل هيك سكتشز بين الحصص. ومن هناك انتقلت للدراما، كان في شوية مسرحيات، وهون عم نحكي عن صف تاسع عاشر أول ثانوي لحتى خلصت. والدراما إشي كان كتير ببسطني، انبسطت كتير وتغيرت شخصيتي يعني بطريقة كبيرة، عشان خلص تغلبت على رهبة المسرح. صرت جريء أكتر، صرت اجتماعي أكتر. فخلص وقتها بطل تفكيري إنه إذا عندي فكرة والله الفكرة حلوة، لا كنت أحكي إنه طب هاي لو طبقتها كيف رح يطلع أو كيف رح تكون النتيجة. كنت أعمل مسرحيات في المدرسة، كنت أشتغل بالأنشطة وأشارك فيهم. وبعد ما تخرجت اكتشفت عالم فنون الرقص والحركة، وبعدين قررت إنه هذا هو الإشي اللي بدي أشتغل فيه وأكمل فيه. هذا الإشي اللي بيمثلني. طيب فيصل، بدنا ننتقل شوي لأسئلة فيها شوية مشاعر متقلبة، فبدي تخبرني أكثر عن أسوأ لحظة عاشها في حياته فيصل. المواقف اللي كانت تصير لما كنت أدرب أطفال، وبنهاية المسرحية لما يقدموا عرض قدام مثلا 200 شخص 300 شخص، يجوا الأهالي عندي يحكوا لي إنه ما تخيلت بنتي اللي ما بتحكي قدام الناس إنه بتطلع قدام 200 حدا وتعمل عرض مثلا. فهذا الشعور كان كتير حلو. بحس كمان لما نعمل العروض ونبسط الناس بيكون هذا الشعور حلو.
فهدول يعني. شو ابرز نقاط الضعف او خلينا نحكي المخاوف اللي بتسيطر ممكن على فيصل؟ رح أشاركك خوف من المخاوف اللي كانت عندي وأنا أصغر عمراً شوي. ما كنت أعرف إيش أنا بدي أصير أو إيش الأشياء اللي بتمثلني، وأظن لساته يعني الواحد كل ما يمرق عليه وقت بصير يفكر ويرجع يفكر إيش بده يسوي، إيش بده يصير، وهكذا. بدنا ننتقل أكثر لنعرف عن المشاريع اللي أنت عم تشتغل عليها، مشاريع التدريب وغيرها من الأمور. يا ريت تخبرني أكثر عن مشروعك لليوم. رح أحكي عن حالي، عن إنجازاتي أكثر عشان أقدر أوصل الفكرة، يمكن هاي الطريقة رح تكون مناسبة. هلأ في أكثر من جانب غطيته في عالم الفنون الأدائية. الجانب الأول هو كان فيصل كمؤدي أو كعارض، يعني كنت أعمل عروض على المسارح، ولحد الآن بتخيل عملت فوق ال 160 عرض. هاي العروض كانت في الأردن معظمها، فيمكن تكون بمناسبات، في افتتاحات، في مؤتمرات ثقافية عالمية أو إقليمية، وفي بعض من هاي العروض عملتها كمان في تركيا وفي البحرين. فهاي كانت مساهمتي في نشر، خلينا نحكي، فن الرقص عن طريق الأداء. الجانب الثاني وكمان كان جانب كثير مسلي بالنسبة لي، التعليم. أنا بحب أعلم، بحس إني جيد خلينا نحكي تقسيم الأفكار بعدين توصيلها للفئات العمرية المختلفة. فدربت في المدارس الأكاديمية في 3 مدارس لمدة 7 سنين، درست في مراكز تعليم الرقص، أعطيت ورشات لوفود كانوا جايين من برا. كمان كان في كثير NGOs كان عندهم جهود في توصيل الفنون للمناطق النائية للناس الأقل حظاً. فكان لي كمان الشرف، يعني I was honored إنه قدرت كمان أعطي، خلينا نحكي، ورشات عمل لرفيوجيز وناس underprivileged. فهذا هو الجانب الثاني. بتخيل من 2011 لحديت هلا قدرت أدرب فوق 2000 طالب، فهذا إنجاز من إنجازاتي. ثالث جانب هو فيصل كحدا بنظم مشاريع ثقافية من ناحية تنظيم أو تسويق أو إدارة. فيمكن هون رح أحكي عن التالنت شوز اللي عملتهم كجزء من عملي في المركز الوطني للثقافة والفنون. كنت مسؤول عن مهرجان عمان للرقص المعاصر، وكنا نستضيف فيه فرق دولية عشان يعملوا عروض في الأردن ويعطوا ورشات عمل للفنانين المحليين. فبالفترة اللي أنا كنت موجود فيها قدرنا نعزم 20 فرقة عالمية وعملوا عروض هون. فهذا كان واحد من إنجازاتي. أول سمر كامب عملته كان عندنا 30 طالب وطالبة. السنة اللي بعدها صار عندنا 40، اللي بعدها 50، وآخر سنة عملته قبل كوفيد كان عندنا 60 طالب وطالبة. كان مشروع ناجح جدا، وكان كثير ببسطني لأكثر من سبب. أولاً العمل الجماعي، وأشوف أطفال من عمر 5 سنين ل 13 سنة كيف يشتغلوا مع بعض، بيطلعوا بمسرحية خلال أسبوعين، لدرجة إنه الناس اللي عايشين برا اللي بيجوا على الأردن بالصيف كانوا يرتبوا سفراتهم حتى يكونوا جزء من الكامب، يعني حتى يسجلوا أولادهم وبناتهم بهذا الكامب. لطيف جدا. يس، فيعني هذا من المشاريع اللي كثير قراب علي I would say. آخر جزء يمكن أحكي عن الإنتاج والتصميم. يمكن عشان ما أطول كمان رح أحكي عن إنجازين. من ناحية الإنتاج، واحد من إنتاجاتي عرض اسمه النسيان الانتقائي Selective Amnesia، عبارة عن عرض ل 16 راقص وراقصة من الأردن من خلفيات مختلفة جدا. يعني كان في عنا بريك دانسر، كان في عنا باليرينا، كان في واحدة مختصة بالرقص المعاصر، فخلفيات مختلفة جدا. اجتمعنا مع بعض وطلعنا بإشي موحد قدمناه للجمهور. هذا كمان بعتبره من إنجازاتي المهمة، عشان هو كان أول إنتاج لإلي كامل. حضروا تقريبا 1000 مشاهد، والإقبال اللي كان على السوشيال ميديا والمسجز اللي وصلوني لساتني بتذكرهم كان شعور حلو. ومن ناحية التصميم، بتخيل من إنجازاتي بتكون افتتاح كأس آسيا للسيدات. كان في عندنا 80 عارض أو 80 فنان خلينا نحكي شاركوا بهذا العرض، وإذا أنا مش غلطان عدد الحضور كان 13,000، فهذا الإشي بفتخر فيه يعني. فيصل يعني ما شاء الله إنجازات كثيرة ومتعددة وفي مجالات مختلفة، وأكيد هالإنجازات سبقها خلينا نحكي صعوبات، وواجهت أكيد فيها كثير مشاكل. خبرني أبرز الصعوبات اللي واجهها فيصل بهالمشوار.
اسمح لي اجاوب بطريقه شوي تويستد. يعني الصعوبات اكيد دائما موجوده بكل المجالات. نحن عم نحكي عن ثقافه، لما نحكي عن الرقص هي جزء من الكالتشر، الثقافه، وانك تدخل ثقافه جديده مثلا مرات مش دائما بيكون اكسبتد، مش دائما بيكون مفهوم. فيصل، يا ريت تخبرني اكثر كيف قدرت تساعد خلينا نحكي الفئات الاقل حظا وفئات اللاجئين. اكيد اظن هو الموضوع كان من جهتين، انا ساعدتهم وهم ساعدوني كمان. كيف انا ساعدتهم؟ هلا كل ورشه عملتها كان له هدف مختلف. في ورشات عملناها لطلاب المدارس في المناطق النائيه عشان نقدر ندربهم على اللغه الانجليزيه من خلال الحركه والتمثيل والمسرح. فكنا نعمل اكسرسايزز ويطلعوا مثلا هم بسين ويمثلوها ويستعملوا الصوت والحركه، وبيضطروا يفكروا بكلمات مثلا. فكانت طريقه ابداعيه لتعليم اللغه. في ورشات مختلفه كانت هدفها انه بس نعرضهم لهذا النوع من الفن، انه ايش يعني حركه، ليه بتفيدنا، ايش يعني لما اوقف بطريقه معينه قدام الناس واحكي. طبعا الاثر ما بيطلع بورشه او ورشتين، لازم يكون في شيء ثابت على مستوى، على خلينا نحكي تايم لاين اطول. بس قدرت اساعد قد ما بقدر. كيف هم ساعدوني؟ اللي اكتشفته انه حتى لو حدا مش اكسبوزد، ما عندهم مثلا انترنت، مش عم بيحضروا افلام كل يوم، مش عم بيقراوا اخبار كل يوم، مش عم بيسافروا، ستيل في ناس بيكونوا تالنتد، بيكون عندهم رو تالنت، بس لازم يعرفوا الناس الصح عشان الناس الصح يقدر يساعدهم ويطوروا هذا التالنت اللي الخام، خلينا نحكي اللي موجود، لحتى يقدروا يستفيدوا منه اكثر. فيصل، زي ما خبرتني انت اقمت حفلات في مدن عديده ومتنوعه وبتدرب فئات مختلفه، واكيد بتصير معك كثير قصص وخبرات. خبرني اكثر قصه ايجابيه موجوده لليوم بذاكره فيصل. طالبه من طلابي زمان لما شاركت، اهلها حكوا لي انه هي من النوع اللي ما بتحكي، ما بتشارك، وحتى لما مدرستها تسالها سؤال ما بترضى تجاوب. فاللي عملته انه سجلتها بالمخيم الصيفي عندنا، وحكت خلينا نشوف ايش راح يصير. كل حدا عم بحكي لي انه الفنون بيستفيدوا منها، بتغير شخصيتهم، خلينا نشوف. بعد الكامب ب3 أسابيع هي كانت من الادوار الرئيسيه. وبعد الكامب بيمكن 4 أو 5 أشهر رجعت شفت والدة الطالبة وحكت لي إنه بنتي حالياً من الناس اللي بترفع إيدهم أول ناس، يعني خلينا نحكي بالصف، لما يكون في فكرة جديدة مثلاً مين بده يمسك هذا المشروع، خلينا أقسمكم لجروبس، مين بده مثلاً يكون مسؤول عن هذا الجروب. فهذا الإشي يعني عم بتخيل فيصل قديش حلو شعور إنك تترك أثر في حياة الناس الثانية وتغير، خلينا نحكي، من شخصيتهم وتحسنها. تخيل قديش شعور حلو. ولهيك أنا بدي أسألك سؤال، هل تعتقد الفن إنه فعلا من الممكن إنه يغير من الشخصيات بشكل أفضل، يعزز الثقة بالنفس لربما؟ أكيد 100%. وأنا عم بحكي مش بس عشان أني قرأته مكان، أنا شفت الريزلت يعني بعيني. إحنا عملنا كثير برامج تدريبية، كان في كثير قصص نجاح، إن كان عم نحكي عن فئات عمرية أصغر وحتى الكبار. ومهم كمان أذكر هاي النقطة، إنه ما حدا بتعلم فن بس عشان يصير فنان. في كتير فوائد مختلفة بالفن، يعني حتى بكتير مناهج عالمية عم بيكون الفن موجود، يمكن اختياري بس موجود لعدة أسباب. أولاً للحدا اللي بحب يصير فنان عم بتعلم الفن، الحدا بحب يعرف كيف يلقي، كيف يحكي قدام الناس، يضبط مخارج حروفه، يكون عنده good body language، يتغلب على الخوف، لما يطلع يشتغل يكون بسوق العمل اللي حاليا كتير competitive وكتير في تحديات وكتير في خلينا نحكي ناس competing over each other، انه يقدر يكون عندهم صوت. الفن بيساعد. وبنفس الوقت هاي الطريقة شوي مسلية أكتر من إنه تفتح كتاب وتعرف إنه أوكي كيف بقدر أحكي بطريقة أحسن، ضبط صوتك، وهاي الأشياء. فيصل، خلينا ننتقل أكثر لنعرف مستقبل المشروع تبعك والتدريب اللي أنت حاب توصله. لوين حاب يوصل فيصل، وشو الفيجن خلينا نحكي ل5 سنين لقدام؟ هلا حاليا أنا أخذت بريك وتوجهي صار مختلف شوي. إذا بدي أعرف بعد 10 سنين إيش الأحداث أو الفعاليات اللي صارت في الأردن قبل 10 سنين، كيف بقدر أعرف؟ فبعد ما جمعت كل هاي الأسئلة اكتشفت إنه اللي ناقصنا حالياً هي منصة إلكترونية
بتوثق كل هاي الاشياء، بتجمع كل الفنانين، نقدر نعرف مين حاليا عم بيشتغل، مين عم بيساهم بهذا المجال، ايش المراكز الثقافيه اللي عم تدعم، ايش في ايفنتس اللي عم بتصير اللي بقدر احضرها، ورشات عمل بقدر احضرها. فهذا الشيء بيستفيدوا منه الفنانين هون، الداعمين عشان يوصلوا للفنانين. فهون احنا عم نبني زي جسر بينهم. وكمان الاسئله اللي سالوني اياها لما طلعت على المانيا مثلا عن الفن في الاردن رح يعرفوها بكل سهوله. فعم بشتغل على هاي المنصه. كثير حلو. اسم المنصة إذا بحب أحكي كمان، اسم المنصة هي منصة عمان لفنون الرقص، عمان دانس بلاتفورم، وإن شاء الله رح أطلقها بنهاية هاي السنة. جميل جميل جدا. طيب فيصل، أنت بلشت خلينا نحكي تدريبك ومشاريعك في تدريب الفن والرقص وغيرها من خلينا نحكي العروض بعمر الشباب. نعم. اليوم كمان عم بيتابعونا شباب، فشو ممكن نوجه لهم نصيحة من فيصل؟ النصيحة صراحة أنا بمجال مش سهل، إنه ما راح أكون خلينا نحكي سلبي، وراح أحكي في كتير مقاومة باتجاه الفن. في مقاومة باتجاه كتير أشياء، بس وجود مقاومة ووجود تحديات لا يعني إنه ما بنقدر نكمل. فهذا الإشي الوحيد راح أحكي بدون ما أكون كتير فلسفي. بشكل عام إذا في إشي حابين توصلوا له بس بتقدروا توصلوا له. جميل جميل جدا. احنا وصلنا لنهاية الأسئلة، لكن ضل آخر فقرة لحلقتنا لليوم، هي إنه أنا بدي أخيرك بين هدول الأربع ألوان، تختار لون من هدول الأربعة، كل لون بيحمل صفات معينة حيساعدنا نعرف فيصل أي واحد من الشخصيات القيادية الأربعة. تفضل فيصل، اختار لون. أوكي، بيوتر الموضوع شوي. أظن لا مش أظن، أنا متأكد رح أختار هذا اللون، الأصفر. الأصفر. طيب الأصفر يا فيصل صفاته محفز للآخرين، للي حواليه، مشجع، اجتماعي، وديناميكي. بلس أنت ملهم، شخص ملهم، وأنت من الشخصيات اللي بتحب الشغل بشكل جماعي. أنت هيك فيصل أو قديش بتتفق معك هالصفات؟ رح أحكي صح. صحيح صحيح. فيصل بنتمنى لك كل التوفيق، وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم، تشرفنا في وجودك معنا. شكرا لكم، شكرا للجميع على القائمين على هذا البرنامج، لكل الأجواء الداعمة، ويعطيكم ألف عافية. مشاهدينا الكرام، وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم، خليكم معنا في حلقات قادمة مع ضيوف جدد ومميزين. تحياتي.